السلام عليكم. عليكم السلام حبيبي. عندك شاي؟ لا، عندك قنادر. فالزوج يرحم والديك. خادم لطف. وعندي موال. اي، يلا تفضل. يقول لها من دق، يقول لها من يدق الباب، يقول لها من يدق الباب، يقول لها جيت اني. من يدق الباب شو يقول له؟ يقول لها جيت اني، تفضل فوت. بلبس موديل ثاني. الله. ايه. اي. اعطتني ثلاث بواسات، فرحت وراحت احزاني، ايه. المن تحب تعايد بما انه احنا على ابواب عيد؟ ام الجهال. ام الجهال؟ ام الجهال. متزوج؟ لا، بس اسميها ام الجهال. لا، هسه تزعل، هسه يمكن تزعل. يالي. والله لين واقف صفك الاحتياج. لو صار لكم ايش قد قلت؟ 3 اشهر. همين ناوي تتزوجها؟ لا. خل استقر بالبدايه. يا موالي. 2007. وهي يا موالي؟ 2008. بيت علاوي الزاجي؟ اي خالة، تفضل. وين علاوي خاله؟ انا والله راح للعشر خالة. هذا رجل شهيد. وشكرا ورحم الله والديك هاي. الاطفال الحلوة اللي هاي اطفال حلوة، هاي اطفال حلوة، هاي هذا وجهه يطير النعمة هذا. واني والدي ووالدي متوفين، حالتي ضعيفة حيل، حالتي ضعيفة والله. لا، شنو والدك ووالدتك هم اكيد متوفين يعني. اي والله. انت بهذا العمر تريد والدك ووالدتك يشتغلون ويعيشونك يعني؟ اي سيد من بيت العلوية تقرص الحية ما يموت. ما يموت. يعني نوع يتاذى بس ما يموت. وهي؟ هي تموت بمكانه. هواي هواي جات تجيني هيك اسئلة، ايش تستخدم لوجهك، شو تحط كذا. شباب، انا ال skin care مالتي يوميا اقعد الصبح خمس تفلات. صار سبع مرات اسجل على بيت الله ما يطلع اسمي. ها؟ انا راح اشوف الله غير اشوفه. لان هسه عندنا على قول الامام علي عليه السلام: لو كان الرجل فقيرا لقتلته. لك استاذ ابراهيم. نعم. انت تقول اني ساعة تقول بديت من الصفر، ساعة تقول بديت من الشارع، انت منين بديت؟ ما قلت من الشارع. حبايب، نصيحة: لا حد يسمي ابنه رامي، لان كل شوي يصير يكبر ويصير عركة بمنطقتكم ويصير رمي، فيجون الجيش يدقون بابكم ويطلع لهم ابنكم، راح يقولوا له: انت يا رامي؟ عمو، سوقت؟ سوقت؟ زوجت. انا علمك قوة الوسخين خرب هن. مرة واحد راح قاعد يشتري قلم، دا يكتب B كان يكتب C. الله الله الله، شوف القلم شلون يلعب، يلعب النفس. ما هو وزن كرة القدم الرسمي؟ 4 كيلو. 4 كيلوات ونص، هاي رقصة مرة مو طوبة. 2 + 2 يساوي شنو؟ 4. الله أكبر، حتى الأرقام غيرت، قبل جات 10. وي، ما تقدر لي، ابلع. اجناي، والله عرفت ابو العلم. زربة. شو مخليها يمك؟ هذول ولدي، اعرفك عليهم: علاء وخليل وشهاب واحمد. احترقت شمعته، هسه يجي. قوموا سلموا على جدكم. خالي خالي خالي. خالي. ما يتلحون بيه، يظلون يشخطون يجي. ماذا لو تساوت الحسنات مع السيئات؟ يلعبون ركلات ترجيح. اخبار هو هذا عراقي قابل يريد يموت. خرب. 56، ادخل طب عام لو طب اسنان؟ حبيبي، ادخل كيوب كرافت واسكت. من المميزات الشعرية، شعرية عتمها. 24 والعقاب روح بلا. شيخنا يقول مثل طبع الصقر مچلب بعاقول. تتزوج خالته عمرها 99، شنو خالتك ناسيها على الشحن؟ كلب عراقي. لا لا، قالوا 9 مليون متبرع. وانا معوض. حتى ما اخذ من وقتكم، السؤال يقول: من هو حمورابي؟ حمرابي من هذا؟ ابو حسين. مين صار؟ وعلي. تعرف حمورابي؟ لا يا والله ما اعرف بعثك، بالله ما اعرف. انت ما سامع شخص اسمه حمورابي؟ قارئ بالاجتماعات بس ناس. دعوفه تكذب، دعوفه بعد ايش كبرك تصير وانت تكذب. ناسي حمورابي، سامع بيه. حمورابي. هذا وين؟ اسكت، راح بل امك، اسكت بعد اريد. ترجعون بحثوا عليه، على حمورابي منو راح تعرف. وجع، حتى وجع. ما انا ما اول مرة اسمعها منك ابد. حلو، وانت؟ سامع بي بس يعني ناسي. مصدقيك مصدقيك مصدقيك، ما يخالف ما يخالف. هاي لان امك عزيزه وامي مو عزيزه، مو؟ همسة، ولك همسة قاعدة، والله بعد ما اغلط عليك. همسة، همسة، هاي اخر مرة والله قاعدة. ساد الشارع علي، ها شوي مثل رجلي راح اعثر واخر. هذا اخونا بصمه، ها الاجواء حلوة، نعم جديه. يعني تعيرني بالفلوس؟ اي والله عيرك. ولا جاي اخذ فلوسك وانت ممنون. خالي، شنو هاي الصورة اللي حاطها انت بالتلفون؟ حياتي. صاحبتك؟ لا وين؟ هاي افرح بيها احسن من ما افرح بواحد فقر.